الإيقاعات الحب السبعة. الإيقاع السابع: الطبيعة والجمال. في ملعب الأقدار وجدت نفسي على شواطئ الأحلام، والرذاذ أجاج وطائر اللقلق مثلي يبحث عن غيم مطير، بلا سفن بلا مرسى، والتيه يأخذني مثله إلى الدرب العسير. كانت الأرض مالحة والأغصان تعصفها الرياح، والريح تضيع في أخرى، والتداخل كالصرير. آه يا زمن الضياع، يا زمن الجياع، يا زمن الضباع، قد صرت أمشي عاريا كالعبيد في خم الأمير. في طفولة العمر نمشي على الصخور بلا حذاء، إبر الصخور تدمينا والعيون تدمى، أسير أعشى وأحلم بالغدير. رغم أني وحيد فأنا شقي بإحساس الأسير. أصفي يا ريح من أجل الحياة، ولتهدر أيها الموج، قد ننسى صفير الريح في الدنيا وأصوات الزئير. قد مات الريش في جنح الطيور، تحركي نبضات قلبي، تحركي نبضات قلبي، فأنا من غير حب كالرمال التي خنقت حقل الزهور. تمايلي أشجار عمري وقلقلي جذور الأرض، مهما كانت مخاطر الدرب الخطير. لا بد للتراب من أن يقوم بدوره، حتى لو جاء من الرمال التي احترقت في حر الهجير. الريح والماء والشمس في الأنفاس، وطائر اللقلق مثلي، طائر اللقلق اكتسى كثيرا من ريشاته من الشوق الكثير. لكننا كلما سرنا وابتعدنا وكلنا السير، اكتشفنا أننا إنما نسعى في الرمال، وأمامنا خف البعير. ما اخترتها دنيا، ما اخترتها دنيا، لكنني ظننت أخطر الأسرار فيها. نحن بالحب نكمل بعضنا على درب المسير، فمن غير حب يموت فينا الصغير بموت الكبير. أول الحب فينا أننا في ذات المصب، مسيرنا نفس المصير. أنا ابن هذه الدنيا سأحبها، سأحبها بأرضها وببحرها، بصقيعها بحرها، بالضياع ما بين الشروخ، بلقلقها وبالشجر الطويل وبالغصن الكثير. لا بد لي من حبها لأنني المخلوق الذي رأته العين يمشي الهوينا على العشب القصير. أخفف الوطأ في دنيا ظننتها أبدية الأركان، وما علمت أن طريقنا سيسوقنا إلى مسلخ الأبصار في ركن الضرير. لا بد لي من حبها رغم أن الماء مر، فقد أسلمت
أن الماء من نبع نمير. الإيقاع السادس إيقاع الوطن. هذا المكان مركز الدنيا لأنني أنا فيه، وهذا ما أنا أعرف، وهذا على الدوام يرضيني ويكفيني. لا تعاندوا إن قلت إن الدنيا حيث أهوى، حيث ولدتني الريح، حيثما أقمت بعض أفراحي في وطني الحزين. ينتهي الكون في حدود سير حمار جدي، دروب القوائم التي ارتأيتها شراييني. ليس عندي من الطرقات إلاها لعشقي، ليس في الدنيا غير ما رأيت ما أرى. فكل آفاقي من التل للوادي تحت عليني. ليس في دنياي غير جوزات جدي وزيتونه، فزيت الزيتون لسراج جدتنا وتدهين البطون. ليس عندي غير الدواجن في الزرائب ما قضى منها بدهس الدواب، أو ما تبقى من قتل السنين. هناك نبع الماء، وكل صبية لا بد واردة على نبع العيون. عند الصبايا على بعد أمتار ترى خروق الطفل تطفو على الخلجان، كأنها بقايا البطيخ المهشم في الصحون. لكنه وطني وصرخة مولدي، والشام فيه تملأ لي جفوني. هو حيث قلت مرة لأبي إني أنا وابن جيراني، ندحكل الطارات بالعصيان، نركض في جنون. نحن الأصدقاء إذا مشينا نضيع فيما قاله الشيخ والأستاذ، فرحنا نعيش دائرة الظنون. نخاف من كل شيء حولنا، نعشق الأشجار وثغاء خروف سلمى وغناء المقعد في السرير. حبيس الزوايا على مر السنين، لكنه وطني، لكنه وطني. هذا ما تعلمت في سنين العمر، فصار قلبي تحت الرحى ملقى هنا، وقطر الماء يجري كدمع هتوني، كما يجري في عيني وعين جاري وفي كل العيون. أحبه وطني، أحبه وطني، رغم ما فيه من الضنا والكثير من المجون. الإيقاع الخامس إيقاع النجاح والحاجة. كنت في صبح الباكر أجري مدرستي أعشقها، وقد كتبت اسمها في دفاتر حيطاني. قال أبي إني من هنا سأخرج من بيت الغلمان. العلم نور، وقد قال أبي إني إنسان أحتاج كما مخلوقات الله إلى بيت فيه اللقمة والدفء
والباب يحتاج إلى عنوان. قال أبي: تعلم، الحياة بلا علم تجعلك مثل الشاة في الزريبة بيت الجرذان، كالدجاجة التائهة على جرف البستان. أعشق مدرستي لأنني أتعلم كيف سأزرع شجري، وأعشق شجر الجيران. أعشق ذاكرة الأيام التي تجمعنا كبراعم حلوة ليس لها قانون إلا قانون الشجعان. الإيقاع الرابع، إيقاع الجاه والمال. سأكون أنا الأقوى وأجمع مالا يغنيني عن كتبي. لن أكون سجينا، بل سيكتبون على بابي بيت السجان. أعشق هذا، أعشق هذا. إني أهوى أن أكون قويا وعندي كومة نسواني. في داخل قلبي أعلم أني صرت من قطيع ذئاب، لأنني اشتريت لرأسي أغلى التيجان. امرأتي سأقول لها إني أهواها وأقوم بدور الولهان. أعشق عمرا أخذه منها حتى يبلى، عندها حقي في امرأة أخرى. أنا المالك للثروة والجاه، ومن حقي بنت السلطان. أحب أنا، أحب أنا، وأنا لها أن تملك كل الأكوان. الإيقاع الثالث، إيقاع الفكر والشعر. الشاعر مات والفكر هنا يبقى، إن الصفحات نقلبها. والشاعر على إيقاع العشق هنا يشقى، لموا حاجته، لموا حاجته، هو ليس أكثر من شاعر، وليس كدنيانا عمقا. هذا الشاعر في سفينتنا يمشي، يزعق مثل النوارس ويزعجنا زعقا. ألقوا به بحدود السيل، ألقوا به بحدود السيل، ليته بين الغرقى. إن مالت جثته غربا كمقابرنا فأميلوها شرقا. تمنينا أن نشنقه شنقا، لكنه قد يصبح بطلا إن مات شاعر الحب هنا شنقا. وقف الشاعر في الساحة ترجمه النظرات، إني مخلوق من حب، إني مخلوق من حب، وإنائي ينضح مني عشقا. ترعد في الدخيلة أناتي وأبيات من حب في صلبي لمعت برقا. لا أعرف، لا أعرف إلا الكلمات التي نبتت فيني صدقا. كيف أغير جلدي، كيف أغير جلدي؟ أمي، جدي، وأبي عاشوا حرقا. أشجارا زرعوها ما زالت تهديك ظلالا للحب،
فوقك، جنبك، ضمنك، حبيبا تلقى، تحس بأن قلب الشاعر في الورق الأخضر ما زال هو الأنقى. الشاعر يا سادة، الشاعر يا سادة، الشاعر يا سادة هو الأشقى، لكنه يبقى دوما هو القلب، هو الروح، وهو الإنسان الأرقى. الإيقاع الثاني، إيقاعات الأمومة لكل أم. هذه الأنثى تتطاير شوقا كي تتمزق ألما، هذه الأنثى تتطاير شوقا كي تتمزق ألما، ولا يوجد منها أغلى كي تبرهن أنها الأرض العطشة التي تنبت شجرا، تنبت وردا يصبح منها أحلى. ترفع رمشيها، تصنع من ضفيرتين لها علما أعلى، تنافس أختيها على قدر في بلد الطرنيب يقول لها أهلا. موعودة بجبال الحب، موعودة بجبال الحب، وكثير منها نار تصلى، لكن الرحم ينادي، لكن الرحم ينادي، ابني سيفت عظامي، لكنه دوما يبقى الأغلى. أنا لم آتي أيا رجلا، أنا لم آتي أيا رجلا لكي أبيعك نفسي، ولا للمال أتيت. ولدي كبدي هو من في حبي أولى، أحبك في جورك وفي العبودية أبقى، ليس لأي من أسبابك أبقى إلا لأنني الأم، وابن الرحم هو من في حبي أولى. الإيقاع الأول، الإيقاع الأول، إيقاعات السحر. هي بالباب، هي بالباب، هي بالباب حجبت إشعاع الأضواء، بدلال الأنثى قالت الدنيا شهر شباط، والدنيا وقفت عن بث الأنباء، انتهت رقصات العرس، توقفت كأس الصهباء. أسمعت الطبلة؟ ومناقير الشوق تنادينا وجدا في مواسم قلب الأرض من أجل الإرواء، عشق الأرض لدفء الكون بحضن حبيب، تسمع دقات القلب تعالت للجوزاء، انتصبت مثل أشجار الغابة، إنها الطبول الأفريقية تقرع، إنها كل الأجراس تدق، وتدور العرافة ببخور ذباح لكي يحكو سر الأشياء. من يتجاوز عصف الريح حيثما يهدر رعد الأنواء؟ هل نصمد في عصف الأنواء؟ تدور الدنيا، تدور الدنيا، والحبيبة صارت مركز عاصفتي،
تدور الدنيا، والحبيبة صارت مركز عاصفتي. فضعت بدورة طاحون، ثم اهتزت كل الأرجاء. قالت: إني مبرودة، إنه الموسم لبذار الأرض، والبذار يهوى قلب الأرض، حتى إذا ما أنتشى قفز إلى دنيا الأحياء. شجر، زهر، ورد، ثمر، غصن، شوق، فهذا الموسم لميلاد الأبناء. هي الحياة سرداب نخشى، هي الحياة سرداب نخشاه، ونجهل أن الحياة تولد من رحم الغيبوبة، وكذا ينطبق على كل الأحياء. هو سحر لا نعرفه، لا نوصفه، هو كل الإغواء. لحظة سحر ما أخسرها هي في كل الأشياء، الأبجدية من الألف وحتى لفظ الياء. لكنها السحر الأفريقي حيثما تلد الغابات كنار موقدة تحرق من فيها، والفراشة لا تألو جهدا في أن تحشق حتى الموت، ولا تفكر في الآراء. من يعلم منا كيف تنفلق البذرة؟ من يعلم منا كيف تنفلق البذرة ساعات الخلق؟ من يعلم منا كيف تنفلق البذرة ساعات الخلق؟ ماذا يجري في تلك اللحظات السحرية غير الغيبوبة؟ والغيبوبة سر الأحياء.